كده الشغلانه دي. الواحد يفضل يشتغل كده لغايه ما يتهد حيله ويتقطع نفسه. الزدايا دي شغلانه تقرف. وعنيسه ابو المزاج الفلاني. اهلا، انت جيت يا حبيب قلبي. على فين العزمه ابو ناصر؟ تقول لي عايز ازازه، عايز فلوس، اقول لك لا لا. انا مش بنقول من هنا بقى الا لما اطمن على موضوع شربات. وهي دابر يا معلم، ده انت المزاج والمزاج انت. يا اهلا يا اهلا وسهلا يا مية مسا على العيون الكويسة. ايه اصلي هتقولي لي المصروف منين؟ إيه؟ يا محلبة اجل بيت نجر من دم، امشي من وشي، جات كل بلد اخدكوا كلكوا. شهم يا ابو ناسر. ودي طبعا شهم او كله بصابه.